جوج بنات خدامين في شركة وحده، ما نقولش سميت الشركة باش ما تعرفوهم شيء، خدامين في شركة وحده وساكنين في واحد المدينة ما فيهاش البحر، ولكن قريبه لهم واحد المدينة فيها البحر، قريبه كيمشيو لها تقريبا واحد 80 كيلومتر. مولين هاد المدينة لابد ما تيمشيو لا بغاو البحر تيمشيو لهاد المدينة. بحال غنقولوا مثلا خميسات تيجيو المهدية، سيدي سليمان تيجيو البحر ديال قنيطره مهديه، بحال هكا. مدينة ما عندهاش البحر وحدها مدينة اللي هي الناس تيتجهوا لها في وقت الصيف. هاد البنات كانوا صحابات، وصحابات بالمعقول، des amies كيما نقولوا، ماشي des camarades، des amies، صحابات بالمعقول. مده هما صاحبات كانوا تيقراو، ولما خرجوا من المدرسة خرجوا بجوج، دخلوا الخدمة، دخلوا واحد الشركة بجوج، بقاو صحابات. مشاو لواحد النهار للبحر، مشاو للبحر بجوج وجالسين في البحر. جا واحد الولد حداهم قال لهم الله يرحم والديكم واش يمكن نحط حوايجي حداكم، لان تنمشي نعوم وانا ما معايا حد غير بوحدي، ونحط حداكم حوايجي. قال لهم حطوهم، هما عندهم المظل، عندهم كاريين المظل وكاريين جوج كراسة ما تيقولوا جالسين. جا حط حداهم حويجات ومشات هو تيعوم، تيجي حداهم عاوتاني من جديد. تيدوز شي واحد تيبيع داك la glace، تيقول لهم تاخذوا la glace؟ لا لا ولا خذ، راه عطينا la glace. السيد خدام عنده شغلو، ازري اعزب، دخل معاهم في الهضرة، عرفهم على حياته، عرفهم داكشي. تيقول لهم بانه تنقلب على شي بنت الناس نتزوج بها. هذوك البنات بجوج صحابات بجوجهم تيقول لها رايو، تيهضروا معاها وكذا وكذا، ولا تيهضر مع وحده فيهم وتيقول لها غنسميوها لطيفة، نسميوها لطيفة، الاخرى بلا ما نسميوها، غير وحده نسميوها لطيفة لان هي تيهمنا الامر ديالها. قال لها ودي انت مجوجه؟ قالت لي لا. مخطوبه؟ لا. قال لها يمكن نقدر نتفاهموا. قالت لي دابا انت تهضرنا على هذه، تو واش بغيتي تخطبني انايا وخصك تعرفني وتعرفني كذا، وبغيتي تتزوج بيا وبغيتي كذا. بقاو تيضحكوا بعضياتهم ودوزوا ذاك النهير. وفي الاخر مرة مرة تيوقف تيمشي للبحر، مرة مرة تينوض هما تينوضوا يعوموا، تيتعزل معاهم، تيبقى يهضر مع ديك البنت اللي هي لطيفة، اللي هو اللي سميناها لطيفة، اللي هو غرضو فيها وعجباتو. الاخرى تيتدخل على الخط، تيتدخلوا بعضياتهم وكذا. في الاخر قال لي اعطيني التليفون. قالت لي ودي انا ما نقدرش نعطيك التليفون، ما نقدرش نعطيك التليفون، ان الدار شوية واعرين، والتليفون تياخذوا خويا بعض المرات تيبقى يخدم به، تياخذوا اختي تاخذوا تبقى تلعب به وكذا كذا. هنا التليفون عندي واحد التليفون اللي هو ماشي ديما في يديا، ها هو انا ما جايباش معايا دابا، خليته في الدار. وقال لي خصني نخرج نهضر معاك. قالت لي خذ التليفون ديال صاحبتي. ديك صاحبتي قالت لي نعطيك التليفون، صاحبتها عطاتو التليفون، عطاتو التليفون باش يبقى يتصل بهم. فرقوا على هذا الحد، مشاو في حالاتهم. هو بقى تيتصل بديك السيدة، تيقول لها قولي لفلانه باش تدوز باش نهضر معاها. تتقول لي واخا انا نقولها لها، المهم انت ميقات 4 عيط علينا. تتقول لها صاحبتها 4، هي خدامه هي وياها، تدوز عليها التليفون، تدوز لها كذا كذا، ولا تقول لها اختي عافاك عطيني الرقم ديالك. تتقول لها لا انا ما عطيتش الرقم ديالي، تعرفي دارنا وتعرفي انا هذا وانا عمري ما تعرفت. الاخرى لا، الاخرى عندها تجربه فايته تعرف مع واحد اخر وكذا، ما كتبش الله الزواج وهذه وهذه. الاخرى ما عندهاش تجربه، باقا تتخاف، خايفة من التليفون، خايفة من الاتصال به، ديما تتصل به. هو ولا تيهضر مع هذيك اللي هي لطيفة، ولا وبعض المرات تيهضر مع الاخرى، تيسول على لطيفة، تيقول لها شوف انا بغيت ناخذها دابا، انا بغيت نجيب والديا. الاخرى تقول لي ايه الا بغيتي تجيبهم جيبهم، وجيب هذا وجيب كذا وجيب عائلتك وتعرف القانون، ديروا بعدا الخطبة وديروا غادي. تترد عليها الخبار، تقول لها كي اتصلي به، صحابات وكان غدا الامور تتساعدها فيه. ولكن شي لقاء مباشر مع ديك لطيفة ما كانش عنده لقاء مباشر معها، وكان تيهضر مع الاخرى اكثر ما تيهضر مع لطيفة. الاخرى هضرت مع امها وداك الشيء ودكرت معها، قالت لي راه واحد الولد وهذا بغى ياخذ لطيفة وتيهضر معايا في التليفون وتيقول ودابا راح اتفق معها، وقال لها قالت لي راه بغى يجي عندنا، بغى يجي عندنا زعما باش يهضر معنا، عاد حنا نهضروا مع العائلة ديال هذا، لان مسكين عنده غير مو وداك الشيء ومو كبيرة. قال لي غنجي عندكم ونجي عند امك تهضر معها باش تهضروا لي مع عائلة لطيفة. وديك الساعة قالت لي واخا جيبي، ولكن اتفقوا عليه، اتفقوا عليه. جا عندهم السيد واحد النهار هاز ميكا في يدو، هاز واحد الحلوة، السلام عليكم السلام، دار كرافات مخطاق بحال هادي، داير هكا. زعما مبضض. هو يدخل عندهم. البنت هضرات مع امها، امها هضرات معها، اتفقوا عليه. هو يجلس، قالت لي امو: والدريه البنت عجباتك؟ قال لها: وعجبتني، راه هي صاحبة بنتك، وهما زعما داخلين سوق راسهم، لقيتهم في البحر بوحدهم، وزعما ظريفين، وخديت عليهم معلومات مزيانه، وخدامين في شركة وحده، تيخرجوا بجوج وبجوج، وتبعتهم شحال من مرة غادي بجوج، غادي جايين بجوج، ما معاهم حتى شي. قالت لي: لا وليدي، حنا بغينا نقولوا لك، انا اعتبرني كي امك، حنا بغينا نقولوا لك وليدي، البنت واش عرفتيها مزيان؟ قال له: انا حسب ما. قالت لي: هذه الحراميه، يعني ما بغاش تقول لك هذه بنتي، هذيك الاخر تخرج بوحدها وتجي بوحدها، ولا كانت تمشي للبحر بوحدها، ديما تتسافر وتمشي بوحدها للبحر. انا بنتي راه ما تمشيش بوحدها للبحر. شتي ذاك النهار فاش كانوا معاك لقيتهم في البحر، انا كنت معاهم ولا ما بغيتش نبان لك، انا فين جالسه؟ تما جالسه، درت مضل. انا بنتي ما تبغي تمشي للبحر، واخا بغيت نمشي معاها هي ولا مع غيرها، تنقول نمشي معاك، تقول لي: لا امي، لا تبقى يضحكوا عليا، تقول لي امك مزيرك، امك تبعك، تنقول لها نبعد منك ونحضيك. وذاك النهار مشيت معاهم وحاضيهم، راه فاش جيتي وحطيتي حداهم الحوايج، حطيتي الحوايج ولا لا؟ اه حطيت الحوايج. شريتو لهم la glace، la glace ياك؟ شريتي لهم la glace؟ وداز واحد عاوتاني، شنو شريتو؟ قال لك beignet، ياك شريتو beignet؟ شوف فيك. وراه من ركبوا في الطاكسي، وركبت معاهم في الطاكسي، انا ركبت اللور، انا تبع بنتي، بنتي انا ما نتفرقش معاها. شتي بنتي فيما تخرج نتبعها، هوك على عينيا. الخدمه، الخدمة دابا الخدمة على رقبتي دايرة دري تنكريه، تنقول تبع وليدي من تمشي وتبعها من تجي. وراه هو اللي قال لي انتم تتبعهم. وسولت بنتي: شكون هذاك اللي تيتبعكم؟ شكون؟ قالت لي: اما راه بغى ياخذ لطيفه. اما لطيفة وليدي هذيك راها حره. انا نقول لك مهنه، انا ماشي غدا ولا بعد غدا وندي ذنوبك وتقول هذيك المراة هي سبابي. وانا حاجة حاجة ولدي، انا الوقت راه ما نطيحوش. ها بنتي تقول لك الفجر كنت تعيش معايا هنا، الفجر نفيق، تقول لي: امي ولادي ولا امي تتنوضي بكري يا امي على الفجر، الفجر راك غير هكاك وكذا. تقول خليوني، الفجر ما نطيحوش. اش غندير وليدي؟ ندير واش بلاه ديك البنت وليدي ما صالحاش لك، والله اعلم. هاي غتمشي مع وحده في الخدمه، عندها واحد تمشي معاه في الخدمة في الشركه، شحال هو معاها. تيقول لي الدري: انت ما كي ساكته؟ قلت لها: بنت انا ما بغيتش نقول لها امي الصراحه، هو بغى يتزوج بها، دبر راسو. لا لا، قولي للدري. دابا شركنا مع الطعام، الدري شركنا مع الطعام وجا عندنا لمحلنا، ومرحبا بك وليدي، انت ضيف الله، مرحبا بك. ولكن نقول لك الحقيقه، هي عندها واحد عندها في الشركه، وانا بنتي انا لقيتي عندها واحد ولا يسلم عليها واحد، ها تليفون، ها سول في رقمك انت هو اللي كاين، ها كاين، هات كل قلب، كاين بنت عمتها، كاينه حسنه مرت خوها، كاينه هكا. هادشي اللي كاين، الشيء الاخر ما كاينش. ولكن هذا كان معاها، اذا تفارق معها وليدي الله اعلم. قالت لي: لا امي، باقي ما تفارقش معها. هو ما كيما تقوليهاش لي ساكته، وانا ما بغيتش نقول ليه. المهم باقي معاها خويا، باقي معاها، تتبغيه وتيبغيها. هي ما بغاتش تقولها لك حيت الاخر ما باغيش يتزوج بها، باغي يتفلى. انت الا بغيتي تمشي معاها، بغيتي تتزوج بها، تزوج بها. من الاخر باغي يتفلى، زعما عاقت به. راه تقريبا راه من دابا 3 سنين هما معاشرين، راه ديما هو وياه في البحر وهو وياه في كذا. ويلي قال له واحد عائلتهم، قالت لي: يا وليدي عائلتهم خايبين، واحد خوها داخل خارج الحبس، صفار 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 صفار. يا رب ما قلنا على وليداتنا، ما قلنا على وليداتنا، يا ربي ما خديتها من لساني. صفار وعمرو لك الدري. امها راه عارفاها، عارفاها مع هذاك، وهضرات معها، قالت لي: بغيتي بنتي حقا تزوج بها وكذا وكذا وكذا. تيقول لها: صافي دابا نتزوج بها. امها انا نمشي عند تقول لي تزوج بنتي، حرام. وانا بنتي هاي، ها بنتي. سول الناس، انت اش غدير؟ الدرب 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 يقول لك على بنتي، الدرب يقول لك عليها. ها فهمت؟ وبقى تيشوف وقال لي: هذا كان بحال هكا، زعما الله يرحم والديكم وكذا، وبارك الله فيكم على هادشي اللي قلتوا لي، وانا بحال ولدكم، وانا راه غامي اللي عندي، وانا هو مسكين داكشي اللي كاين. وقال لها وانا الصراحة انا بغيتي تعطيني بنتك نتزوج بها. قالت له: ولدي بغيتيها بالقانون، لا وليدي بالقانون. ثاني انت مع هذيك وجيتي على ود هذيك، دبر راسك مع هذيك. اما بنتي الا بغيتيها انا بالقانون، ما تخرج معاك ما تدرج معاك. جيب ميمتك وخطب، وميمتك تولي ميمتي وتجلس معنا في محلنا، وبنتي ديها تمشي انا وياها، نجمع ليها محلها، تقاد ليها، تصبن ليها، تغسل ليها، ونجيو في حالنا حتى يكتب الله الزواج. ما وليدي باش كذا كذا، وانا دابا هذاك البحر وداك الشيء غنمنعو على بنتي، صافي غنمنعو عليها، تخرج الشركة لهنا. بغيت تخليها خدامه خدامه، بغيت تجلسها جلسها، بغيتي يا خويا ديك البنت سير تبعها، الله يعاونك. قال لي لا، انا بغيت بنتك، بغيت هذه. قالت له بغيتي هذه يا ودي، ما كاين حتى مشكل، سير. اخر السيد بن تمام شاف حالاته، ويا تشدوا البنت بالتليفون، واحد النهار ضربها، واحد النهار ما بغيتش نقول لك، واحد النهار خرج ضربها. شتي نهار كنت في البحر، راه كان في البحر حتى هو، وتخبينا عليه، هو كان في الجهة اللي من لهيه، ولكن انا خفت امي تلقانا جالسين، قلت لها ما تجلسيش معانا، وراه شتي كان كيهرب انا منك، والتليفون راه كان عندها، بغاش تعطيه لك، ولا باش تعطيك التليفون، حيت الاخر خافت يعيق به، حيت تيقلب لها التليفون، وعرفتي الا كذا كذا، تتعمر فيه مزيان. الاخر، واحد الاخر قطع مع هذيك الاخرى، تقول لها مابقاش تيعيط. هذه قالت لها راه مابقاش تيعيط لينا كاع، وجالسه معاه في الخدمة تتثبت فيها. واحد النهار جاب مو وجا واحد اختو وجاب شي حد من عائلته وجا خطب هذيك، خطبها. الاخرى قالت لصاحبتها، قالت لها اختي راه وقع واحد المشكل، قالت لها فلان اللي كان غادي يخطبك وحتى جاب عائلته دخلوا علينا يا اختي للدار، قال لي لا، انا بغيتك انتيا، وانا تمي ما بغاتش وبا ما بغاش. قال لها لا خويا، انت كنتي بغيتي لطيفه. قال انا ما بقيتش باغي لطيفه، صافي ما بقيتش باغيها. وسولت، قلت ما جاتك هاد البنت ما بغيتيهاش؟ قال لك ما بغيتهاش، ما بغيتهاش، انت رزينه عليها في العقل وانت كبر منا، انا بغيتك. الاخرى تعجبت، قلت لها ويلي كيفاش هذا؟ قالت لها جاب مو اختي تدخل علينا، دخل علينا قال لك انا بغيتكم، وانا هادي، وانا بغيتك انت، وانا بغيت كذا، وانا بغيت كذا، بغيت كذا. وانا تمي قالت لي لا، وانا دبا قال لي لا صافي، بغى يتزوج بها الولد ياخذها، صافي. ما الاخرى ديال بها شي كاغيط ياخذها. قلت لها با خليني نخمم. قال لي ما تخمي ما والو. ولا قال لك صافي. قال لها قابلين، واش غديري في هذا الشيء هذا؟ ودابا راه امي بغات تهضر معاك. قالت لها واخا. مشات البنت على عقلها، مشات عند امها هذيك، قالت لها شوفي يا بنيتي جا عندنا حتى دخل. دخل، قالت لك سيدي ضيف الله، دخلناهم. قالت لي امي هذا هو الدري اللي قلت لي. قالت لك انا بغيت بنتكم. قلت لها وليدي انت جيتي تهضر على لطيفه، سير عند لطيفه. قال لك لا، ما بغيت لا لطيفة حاجه، ما درت معها لطيفة لا تحرقت، انا بغيت بنتك، لا ما خديتش بنتك ما انا حتى وحده فيهم وغنمشي في حالاتي. ودخل بوها وداك الشيء وحنا لالا، وبنتي هذه ما باغياش هاد الحراميه، والله ما باغية. تقول لها بنتها امي انا راه ما باغياش، واخا يخطبني انا ما باغياش، صافي. ولاش خليتي السيد خطبك وكذا وكذا؟ صافي. الاخرى تقول لها صافي اختي خطبك، وكيف كيف كيف انت كيف انا، حنا خواتات وكذا وكذا. الاخرى مسكينه نيتها دارت هذيك الخطوبة. الاخرى عندها واحد صاحبتها هذيك لطيفه، عاودت لها هذه القضية هذه، عاودت لها، قالت لها دار ودار، مشى وخطبت هذا، ودابا راه خطبها وكذا وكذا. قالت لها الاخرى شوفي بقاي مصاحبه معاها، الاخرى كبيرة ودوزه في الشركة مدوزه، قالت لها بقاي مصاحبي معاها، انا غنعرف لكم هاد اللعيبة كيفاش وقعات. اش دارت الاخرى؟ عرفت هذاك السيد وناضت اتصلت به وجات عنده وقالت ليه قول لي الله يرحمه، غير اسمح لي دابا غير سؤال، انا خدام مع لطيفة ومع خطيبتك، علاش خطبتي هادي ودرتي هادي وخطبتي؟ حشومه هذيك وكذا وكذا. قال لها شوفي، انا لطيفة عرفتها مزيان، ولطيفة عرفت داك اللي كان معاها، انا بلا ما تقولها لي انا خطيبتي، انا كنت عارفه داك اللي كان معاها وتيخرجها وتي كذا وطاطا وتمشي هو وياها، وحيد التليفون وحيد كذا وحيد التليفون على ودو هذا، انا عرفتها. صافي مشيت عند البنت، خطيبتي عارفه عليها انت شي حاجة؟ قلت لي لا، خاطبتي ما عارفه حتى شي حاجه، حتى لطيفة ما عارفه عليها والو. صافي انا سولتك. جابت معلومات اخرى، قالت لها راه شوفي راه هي اللي معمراه، بقات تيقول لي هذيك كذا وكذا وكذا، وهاد الهضرة ما تقولها غير هي. صافي قالت لها صافي خليها خليها حتى نشوف كي نديروا لها، غير تبتيها. صافي بقات معها في الخدمه، تتسولها لطيفة، راني تقول لها فين وصلتي مع الخطيب؟ تقول اختي ما باغياش، والله غاصق فيا تخينا راه مصيبة كحلة. جا البارح عاوتاني، جا للدار، جا هو واختو، خرجنا خدينا قهوة وخرجنا هادي وهادي وهادي، انا ما هضرت، ما تنتكلمش معاه، شتي انا جالس معايا والله ما بحال شي هادي. تقول دابا بغاك وبغى يتزوج بيك وبغى كذا. صافي تجي عندها وتقول لها راه جاب لي خاتم البارح، ها هو جاب لي هذا، قال لي هاك هذا الخاتم ديريه في يدك ديال الذهب، عطاه ليا فيه 80 غرام، ها هو عطاه ليا كذا هذا. تقول له مزيان، هو بدا معاك بات يعطيك، وهي انا ما بغيتوش، قلت غديري؟ قال لي لا ديري في يدك. واش غديري؟ راه جا البارح عاوتاني جا وقال لنا راه ولا خطيبتي الدار، ودابا الوالد طلع ليه الدم، قال لي مابقاش خارجه راجعه معاه، يدير معاك شي هذا، والصلاة على النبي. انا قلت له صافي خويا غدير كاع، الله يعاوننا ويعاونك. اخرى لطيفة تثبتها وعاصري معاه، تقول اختي ما حاملاش هاد السيد، ما حملتوش هاد السيد، ما حملتوش الصراحه، ما حملتوش، surtout من بدك انت وجي عندي ما كرهتو. تتثبت فيها. ايوا واحد النهار غطا واحد العمليه، مشات ديك خيتي ديك اللي كلفتها لطيفه، مشات اتصلت بيا، قالت لي اخويا بغيت نقول لك واحد الهضرة واسمح لي بزاف. قالت لي انت بقيتي فيا بزاف، والله العظيم انت ولد الناس، وجيتي عند لطيفة خطبتيها، بغيتي تعرف معاها شي وليتي خاطب الاخرى، وهذوك بجوج ضحكوا عليك. قال لها واه. قالت له والله تضحكوا عليك بجوج. لا لطيفة الاخرى، لطيفة راه عندها واحد في الشركة والله ما تتفارق معاه، والاخرى عندها واحد، ودابا اللي جاني بقى فيا هي الاخرى اللي خطبتي وباقا مع الاخر. وتيمشيو لواحد القهوه، تيجلسوا باربعه، تجلس لطيفة وهذيك وصحابهم بجوج، وتيجلسوا تيقصروا على الضحك وعلى الهضرة وديما مقصرين. ها وجابت لي التصويره، شنو فيها؟ فيها لطيفة وفيها هذيك خيتي وفيها واحد جوج جالسين، جوج دراري ديال الشركه، هو عارف هو هاد الشركة ما الشركه، جوج جالسين. قالت لي ها هما، شوف هذه بقات مصوراهم، شوف التاريخ، ها هو البارح يخرجوا من الشركة وتمشي جلسوا تما. انا غير قلت لك المهم انا بيني وبين بقيتي فيا بجوج بنات الحرام. قالت لي نعيط عليك، نعيط عليك فاش يكونوا جالسين معاهم مقصرين معاهم نعيط عليك. قال لي عيط عليا، عيط عليا. الراجل نفس مسكين، تعرف لا كارو ولا الشراب، هو تعرف الزواج صافي عنده كود كود بحال ديال كاط. ايوا واحد النهار لطيفة قالت الاخرى راه صوبت واحد الحلوة مقاده وقاديتها. لطيفة معروف عليها تتصوب الحلويات كما مولفه تقول، كما هو في الحوار مع الاخرى وعارفها في هذا الشيء. قالت لها صوبت واحد الحلوة la crème وكذا وكذا، وغادي نمشيو ونديو معنا فلان وفلان، حتى دوك الدراري تيضحكوا معاهم ولاد الشركة ديما تيمشيو، مشى هذا يمشي هذا. قالت لهم نديو فلان نقشبوا معاهم شويه، نمشيو للقهوة نجلسوا نحطوا حليوه وهذا كما العاده. واحد pâtisserie، واحد القهوة قريبه للشركة فين تيخدموا، تيكون فيها البنات وتيكون فيها الولاد تما وداك الشيء. ومشاو داو ديك الحلوة وداك الشيء وحطوها وجابوا العصير وجابوا داك الشيء وجلسوا. الاخرى يطيح على الاخر، قالت لي اجي تشوف راهم مقصرين، راهم مقصرين وجالسين، جابوا حلوة ومرسين معاهم جوج ولاد دوك صحابهم اللي قلت لك راه كاين معاهم. الاخر هو يجي تيجري، هو يدخل تيقول لي الشهيد، قال لك غادخل حسب التصريح ديال ديك لطيفه، قال لك غادخل ويقول لها وتبارك الله عليك المراة تزوجنا بكري، يا ودي المراة، يا ودي المراة، انت مراة انت هذا. قالت لي لا خدامين معنا وهذا وهذا، هذا خدامين معكم، هذا صحابكم. ناض ديك لطيفة وقفات وقالت لي شوف شنو بغيتي انت دابا، شنو بغيتي؟ قال لي هذه مراة دابا اللي غنتزوج بها. قالت له انت ما عارفش، هذو صحابنا بجوج، كل واحد حنا شحال حنا نبدلوك انت بهادو، انا والله ما نبدلكش، شحال كنت معاه وما نبدلكش، وهي ما تبدلكش بهذا. الاخرى قالت لها كيفاش غنبدلو، انا ما نبدلو ولا كذا. قالت لها شوفي ما كاين ما نخبيو عليه، انت تمشي معنا وتمشي مع هذا، حنا مده وحنا معاهم. دوك الدراري مساكن ولاد الشركة هذه يتشوفوا بعينيهم، ولا تقول لها انت مراة ما مراة ما هذه ما هذه. ناض شوية صداع، دخل داك مول القهوه، اسيدي شنو وقع ما وقع. ناضوا دوك الدراري هما فيهم الشركه، وانت بنادم تتفهم علين، وشكون انت كاع، شكون انت كاع تقول لهم لطيفة هذه تتبعها، قال لك بغى ياخذها بغى هذا، وجا تيفهم علينا، والتسير في هكا تخربق علينا، انت جاي هاجم علينا في القهوه. هو يخرج في حالاته، هو يفضي، قال لهم انا ما بقيت واخدك، ما بقيت واخدها، انتم فيكم وكذا وهذا، زاد في حالاته مشى صافي. ناض الاخرى تشدت مع لطيفه، شد لي نشد ليك، انت هنا درتي ما درتي. مشاو هاد الصداع غيهبط للديور، العائلات ديالهم. مشات ديك خيتي اللي جوج بنتها، هزت واحد بنتها اخرى ومشات مع هذيك بنتها، مشاو عند دار لطيفه، دقوا عليها، الغدارين هكذا. قالت لها انتم اللي غدارين، انتم اللي مشيتوا خديتوه ديتو خطبتوا عطيتوه لبنتكم، والله ما يكون ليكم ولا يكون لينا ناقص وهذا. هما ينوضوها، هما يدخلوا فيها الولاد. ناض واحد خينا خو ديك البنت، هز ديك واحد الموس ومشى عند خو لطيفه، كان تيحل فمو وبقى تيغوت ويضرب خو لطيفه، طاف هو يضربو لهنايا، ما قتلوش ولكن مرته ضربه صحيح، طاح الاخر شاد في كرشو، بدا الغوات شد يرشد عليك. لطيفة ما تعرفش الدابز، الاخرى نتفتها موت لطيفة شوية مقده هكا موت الغداره، شادو تما عطينا عطيك تدخل ديال الشرطه. الشرطي تيعاود لي اللي خدم هاد l'affaire، قال لك جاو عندنا فهمتي السبيطار، هذه هنايا هذه ال pansement، الاخر مخيط خصو ينعس، خو الاخر دخلوا الحبس لان الاخر مضروب. مضروب خصو يبات الاخر تحت الحراسة النظرية ولا مشدود. اخرين جيبوا شهادة طبية من جهة الشهادة الطبيه. البوليس خصهم كل شيء يحضر الا ذاك الطرف، الا ذاك السيد مشى بحالاته، هذاك السيد مشى بحالاته، لا دخلوا في هذه القضية هذه. هما البوليس تيهمهم ديك الضرب والجرح والعنف وداك الشيء وهذا وهذا. شي العقلية كي دايرة ولا فيها هذاك خوها اللي ضرب موس، هذاك تيقرا ولا اخر تيقرا، هذا ولا عنده سابقه ديال الضرب والجرح بالسلاح الابيض، مشى عليها للمحكمه. بس السوابق خايبين، السوابق يكون عند الواحد كضحيه كهو جاني، ما تكونش عندك سوابق ديما، ما يكونش عندك حتى حاجة حتى حاجه. هذا جانب اخر هضرنا فيه. شوف هذا الطمع، شوف هاد البنت كيفاش مشات مع هاد البنت، شوف كيفاش الهضر، تسابق على الرجال، تسابقوا زعما راه جاب الله هاد الفرصة ما نفلتهاش. فولاو جوج صحابات اعداء، العائلات ديالهم اعداء، دخل فيها المخزن والمحكمة والحبس والصداع، والاخر غادي بديك عاهة مستديمه، ماشي عاهة مستديمه، او واحد الضروح، واحد الضربة اللي هي بالغة اللي غتحرموا من الرياضه، كما قال لي واحد السيد، تحرموا باش يدير حركات لان في الكرش وكانت كبيره. الاخر مشى للحبس. اش هذا الشيء هذا؟ شوف هاد الحيلة وهاد الحراميات فين وصلت هاد الناس هادو. نتمنى من الله هاد الحلقة تعجبكم وتفيدكم. اللي بغيت نقول لكم، هاد الحلقة ديال اليوم السبت راه اخر حلقة قبل رمضان، وابتداء من فاتح رمضان غنبداو في الحلقات ديالنا اليوميه. اليومية غتكون كل حلقة كل نهار. نعم، انها مجهود كبير اللي حنا تنديرو انا والطاقم ديالي اللي معايا اللي خدامين، surtout في رمضان غيكون عندنا واحد المجهود كبير مع الصيام، وانا غادي نصوم ان شاء الله كما صمت ذاك العام، رغم السكري وكذا وكذا، ولكن مع احتياط. تنقول انا ماشي فيا السكر غنصوم، صوموا اموالين السكر، لا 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 لا، اللي ما يقدش ما يصوم شيء. وانا شفت شي حاله خطر راه غادي نقد نشرب الدواء ديالي او نشرب الماء او شي حاجه. هادشي باش نقولوا، لانه كما قلت لكم les urgences راهم عامرين، تيعمروا les urgences، تيعمروا في الليل في المستشفيات. الناس اللي عندهم المعدة وتاكلوا بزاف، الناس عندهم السكري، الناس عندهم الضغط وصاموا، الناس الشيبانيين، راه مشكل ما خصوش يتكرر هذا الشيء هذا وخصنا نعرفوه. السلام عليكم ورحمة الله.